السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن احوال يا ربي. ديما البداية الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اصحابه اجمعين. ايوا مهم بداية هذا الفيديو ان شاء الله ندير معكم كسكسو. اليوم الجمعه، جمعه مباركة عليكم كاملين، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة هذا الشهر يا ربي، اللهم بلغنا وبلغكم جميع المسلمين يا ربي شهر رمضان يا رب. مهم عندي هنايا بصله وعندي مطيشه غنشحر بها الدجاج، عندي انا غنديرو غير بالدجاج والتوابل وشوية ديال السمن. وعندي هنايا الخضره، عندي القرعه، عندي les choux، عندي خيزو، عندي اللفت، عندي هنايا الفول غنغسلو نقية حتى هو، الخضرة حتى هي غنقيها. المهم غادي نشارك معكم بعدا الدجاج. غنقطع هاد البصله. هنايا البنات غنقطع مطيشه. المهم ديال مطيشه وحده كتشحري بها هذاك الدجاج ديالك او اللحم. المهم انا درتو غير بالدجاج. عندي البنات هنا التوابل، عندي الملحة، البزار، سكينجبير، الخرقوم، عندي معلقه ديال السمن. هنايا البنات غنضيف شوية ديال الزيت. هنايا البنات غنشحرهم نديرهم على البوطه هكا مهيله، نشحر هادشي ونتلاقى معكم على ما نخلي هذا يتشحر في خاطره. نقطع الخضرة، نغسل الخضرة ونقطعها وانا معكم البنات. هنايا البنات درتو فوق من البوطه، نخلي هادشي يتشحر، نزيد فيه واحد نص كاس ديال الماء البنات ونخليه يتشحر على خاطره. ومن بعد ندير سميتو، نمشي نغسل الخضرة ونقطعها. المهم هنايا البنات درتو على البوطه على عافية مهيله ونخليه يتشحر، ونمشي نزيد فيه واحد نص كاس ديال الماء ونمشي نغسل الخضرة ونقطعها على ما نلقاه تشحر ليا الدجاج ديالي مع الطماطيشه والبصله. هنايا البنات راني قررت les choux واللفت هما الاولين غنرميهم على حساب كيشدو طياب. عندي القرعة وخيزو، من بعد هذا نرمي الخيزو على ما طاب ليه شوية اللفت و les choux، غادي نطيب عاد نرمي خيزو. هنايا البنات راني رميت les choux واللفت اللي كيشدو شوية طياب، نخلي بعد ما يطيبوا نرمي خيزو والقرعه حتى للتالي هي ان شاء الله بعد بنكسكس كسكسو، وهذيك الساعات نتلاقى معكم. هنايا البنات عندي السميده، غادي نكسكس هاد السميده ديال الكسكسو. عندي هنا غير نص كيلو. هنايا البنات بعد ما كسكست الكسكسو ديالي غنديرو في هاد الكاس غير ديال الكوكوط، حيت غنديرو انا نطيبه في الكوكوط، غنديرو في الكسكس ديال الكوكوط. هنايا البنات درتها في هاد الكسكاس. غنحيد الصفاره الكوكوط وغادي نرميها يفور. هنايا البنات راه درتو في الكوكوط يفور، درت الكسكاس ديالي. بعد ما يفور البنات نتلاقى معكم، بعد ما يفور ليا الكسكسو نتلاقى معكم البنات. هنايا البنات، بعد ما فار ليا الفوره الاولى الكسكسو ديالي، غنفرتكو دابا بحال هكا بالمعلقه ديال الخشب، عاد نسقيه بالماء، عاد ندير ليه واحد شوية ديال الزيت باش يتحل، والملحه كنديرها ليه حتى الفوره الثانيه، عاد كندير انا الملحه. المهم كاين دابا اللي كيدير ليه الزيت في ملي كديريه يلاه المرة الاولى تكسكسي كديري شوية ديال الزيت. انا ما درتوش، غنخليه دابا حتى الفوره عاد نديرو الملحة. الفوره الثانية ان شاء الله يا ربي نبردو هكا. نسقيوه شوية بالماء. غير باش يتحل. هنايا بنات بعد ما سقيتو غنحلو. كتحلوه البنات وكتزيدوا شوية ديال الماء على حساب باش كيجي زوين، كيجي رطب. انا باقا مازال خصو شوية ديال الماء. هنايا غندير ليه واحد شوية ديال الزيت البنات بلديه، زيت العود، نرشو بعدا شوية الماء، نزيدو شوية الماء. محدكم البنات كما حتى تحلو فيه هكا هو تيشرب هذاك الماء اللي تديروا. هنا البنات غنضيف عليه شوية ديال الزيت العود غير باش يتحل، ما يبقاش بحال كنبروم كديريه كيتحل بالزيت العود. المهم زيت عادية ولا زيت العود، انا غنكتفي هنا بالزيت العود. هنا البنات كله وصلوا الزيت تبارك الله. هنايا البنات ارمي الخيزو، طاب اللفتو وطاب ليشو، ارمي خيزو، غنرمي واحد القبيطه ديال المعدنوس والربيع، ونرمي مطيشه. هنايا البنات راه عندي الفول نسيت ما مرميتوش، دابا غنرميه وغنسد عليهم هو خيزتو داكشي طيبة، وبعد ما يطيبوا نرمي لديك الساعة القرعة حتى نحيد الكسكسو الفور الثاني. هنايا البنات غنرمي الكسكسو الفور الثاني ان شاء الله. هنايا البنات راه هذه التفويره الثانيه، نبردها بحال هكا، نقدر نسقيها بالماء. هنا فاش غندير البنات شوية ديال الملح، نرش عليها المنيت، من نبغي نسقيه بالماء نتصاب دايرة شوية ديال الملحة باش تذوب. ضروري البنات تتبردوا بحال هكا، غير عاد خو عليه الماء باش ما يتكورش ليكم. هنا البنات درت شوية ديال الملحة غير باش يجي الطعام بنين. دابا عاد غنسقيه بالماء. هانتوما تبارك الله، تبارك الله رطاب. انا كندير ليه 3 الفورات على حساب، انا هذا هو ال système ديالي. الاولى والثانية والثالثة كنسقي فيها صافي. كاين اللي كيدير لي غير 2 فورات، انا كندير ليه 3. هذه الطريقة ديالي، كل واحد يدير الطريقة ديالو اللي كتريحو بعدا وتريح ليه نفسه. المهم انا هذه الطريقة ديالي، كيجي زوين محدك اصلا انت كتفوريه هو كيرطاب. هنا بعد ما تشربوه الماء تهبطيه. تحسوا به غير الماء ديال زعما كافي، الماء اللي درتو ليه كافي. المهم يكون شوية رطب، ماشي تخليه قاصح ولا داك. المهم تشربوه الماء قد ما كتحسوا به نشف في يديكم كتزيدوه شوية ديال الماء. هنايا البنات راه غرمنا القرعة، وغرمي مطيشه محكوكه. عندي هنا 2 مطيشات كبار محكوكين. ضروري البنات على حساب، ضروري تضيفوها في هي الاخرانية. صافي دابا غادي نسد عليه ما يطيبو حتى نشوف القرعة طابت شوية هي وخيزو اللي رميتو الاخراني، ورمي الكسكسو. نبغي نسقي ورمي الفوره الاخرانية، ومنها غنسقي ان شاء الله ونشارك معكم البنات. هنايا البنات بعد ما دابا ديال الفوره الاخرانية فورتها، ودابا غادي نقادو في القصريه باش نسقيه. ايوا هذا هو la sauce. هذا هو la sauce ديالي بعد ما طاب بخضيره الحيمه. انا غنسقي الطعيمه ديالي. ويا بنات هنايا راه كنستف الخضيره ديالي على قد المهم بنات هذا هو الشكل ديالها النهائي. ايوا اللي شي خيركم في داركم البنات، اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي ما ينساش يدير ليا شي commentaire زوين وشي abonné. المهم اللي اول مرة كيشوف القناة ما ينساش يدير ليا abonné ولايكات وكومونتيرات، واللي مشترك معايا ما ينسانيش باللايكات ودوك الكومونتيرات الزوينين راه كنقراهم البنات. لا يخطاكم عليا والله يحفظكم. ايوا جمعه مباركة علينا وعليكم باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. يلا نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي.